ريزو spicy خيالي. نضيف كوبين من التمن، نغسل التمن وننقعه 10 دقائق، بعدها نضيفه بالجدر. ملعقة صغيرة من البهارات البرياني، ملعقة صغيرة كركم، وشوية ملح ورشة فلفل أسود. نضيف كوبين ماء. ونخليه على الطباخ. عندنا صدر دجاج مقطع بهذا الشكل. التتبيلة راح اكتبها اسفل الفيديو. قطعة الصدر نخليها بالتتبيلة وبعدها نخليها بالطحين ونحركها بهذا الشكل، ووراها نرجع نشيل القطعة، نخليها بالتتبيلة مرة ثانية، ونرجع نخليها بالطحين ونحركها بهذا الشكل. هنا انا ضجت، قلت لازم كلهن اخليهن واسويهن بدقيقة واحدة لان ما عندي وقت. يلا نسوي الصوص. بالبداية نخلي كاتشب كمية مناسبة، وبعدين نخلي دبس الرمان، شوية عسل، فلفل أسود، بابريكا مدخنة. نخلط المكونات مع بعض. هسه بعد ما حمى الزيت عندنا ننزل القطع. وهنا استوى التمن، نخلي كمية مناسبة بالماعون. طلع قطع الدجاج. نقطعها بشكل مكعبات، نضيفها على التمن. هسه نضيف الصوص اللي سويناه. واللي هنا نكون وصلنا لنهاية وصفتنا لليوم. أتمنى تجربونها وتسوونها بطريقتكم، وإذا عجبتكم لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعلون الجرس حتى توصلكم كل الوصفات الجاية، وبالعافية عليكم.